السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نبداو برنامج آخر ديال لو تريتمون ديال لا سيزي ديال لا بريزونطاسيون. هاد اللوجيسيال كيتسمى الباور بوينت. دونك غادي نقلبوا عليه في البيرو ديالنا. ملي تنقولوا البيرو هو السطح ديال الشاشة، سواء بالنسبة للبيسي دونك فوالا كنقولوا لو بيرو سيتادير اللي تيبان عندنا في ليكرون، ولا البورتابل ولا لا تابليت. بالنسبه لي هاد الحصه هذه انا غادي نقدمها لكم من التابليت. دونك غادي نهضروا على الباوربوينت. غادي نختار فوالا باوربوينت. انا كيف ما كتشوفوا هذه فوالا اون فينيتر دو باوربوينت. اول حاجه قبل ما نديروا لاسيزي كنديروا فوالا نختاروا السطح ديال لاسيزي ديال هذيك لا فينيتر. دونك سا ديبون كيفاش بغينا حنا هذاك لاغيير بلان ديال لاسيزي. دونك سوا غادي ناخذ نوفيل بريزونطاسيون اللي غادي يكون هذاك لاغيير بلان ديالها دونك فيد خاوي نوفيل بريزونطاسيون، او بيان اون دوطخ. دونك يكون عندنا دوطخ ستيل باغ اكزومبل بحال هذا، ولا مثلا سويفي لو غيد بيانفيني دون باوربوينت. باغ اكزومبل عندنا هذا كيتسمى ماديسون. عندنا باغ اكزومبل هذا كيتسمى اطلاس غاليري. ملي تنقولوا هاد ماديزون دونك اطلاس غاليري كولي انسو دو سويت. دونك هذاك الظهر سيتادير لاغيير بلان ديال لا سيزي ديال لا فينيتر. دونك غادي ناخذ حنا ان نوفيل بريزونطاسيون اللي هي يا فيت ما عندناش فيها لاغيير بلان، و ابري دونك نشوفوا كيفاش نختاروا هذوك لي زاغيير بلان. دونك نوفيل بريزونطاسيون ونتسناو لوفرتور ديال لا فينيتر ديالنا. دونك هذا هو الشكل ديال لا فينيتر ديال الباور بوينت اون جينيرال. دونك عندنا هنا بريزونطاسيون، الوورد كنقولوا دوكيمون، ليكسل كنقولوا كلاسور. باغ كونطخ الباوربوينت كنقولوا بريزونطاسيون. باغ اكزومبل غنسميو حنا مثلا بريز دونك 1 نيميرو 1 ولا جو سي با كوم سا نسميوها رقم 1 ولا نيميرو 1. فوالا دونك ناخدو هنا نيميرو 1 ان اكزومبل. اوكي دونك فوالا كنختارو اوكي، سوا غنخدمو بالكلافي ولا ناكتيفيو ب لا سوري. دونك بريزونطاسيون نيميرو 1. لو بان هاد فوالا هاد لي منيو اللي كيبانوا لكم هنايا هادو الا كنتو خدامين في البيسي في الاورديناتور ما غاديش يتعطاكم. باغ كونطخ مثلا بالنسبه للبورتابل ولا لا تابلت يعطيكم مثلا الا بغيتو ديروا لا ليزون ديروا لونفوا ولا لانيولاسيون، هاد لي دو فلاش بوغ انيولي مثلا كيلكو موديفيكاسيون درتوهم ومثلا بغيتو تحيدوهم، ولا هنا كيعطيكم الى هاد فوالا البورتابل ولا لا تابلت ديجا كونفيغوري افيك ان ايميل. لو با هنايا كيف ما كيبان لكم فيشيي اكاي فوالا ينسو دو سويت. هادو سو سون دي منيو جينيرال. دونك لا بار دي منيو عندنا ملي تنقولوا فيشيي دونك هذيك لي فيشي فيها واحد لي سو تيتر او بيان لي كوموند. دونك كيتسموا لي كوموند او بيان لي سو تيتر. اون نوفو مثلا في غنبقاو نختاروا نوفو. عندنا اوفرير دونك لوفرتور الا كنا ديجا مسجلين حنا واحد لا بريزونطاسيون. علاش قلنا حنايا بالنسبه للباوربوينت كنقولوا بريزونطاسيون. انغوجيستري الا مثلا غادي نسجلوا هذيك فوالا هاد لا سيزي هذا اللي ديجا حنا غنديروا هاد لا بريزونطاسيون. انغوجيستري سو غنسجلوها سو واحد لو دوسيي، دونك سو واحد لو نو في واحد لو دوسيي. دونك بالنسبه للهيستوريك سيتادير لي زونسيان دونك تريتمون ديال لا بريزونطاسيون. امبريمي مثلا الا حنا بغينا نامبريميو هاد لا بريزونطاسيون هادي. بارطاجي دونك فوالا سي لو بارطاج، بغينا نبارطاجيوها فوالا افيك جيميل افيك الواتساب افيك دوطخ فوالا ابليكاسيون. اي اوسي اون لا فيرميتور الا سالينا لا سيزي ولا هذا فوالا نديرو لا فيرميتور. بارامتر ديال لا فينيتر ديالنا هي انسو دو سويت. دونك سا سي منيو جينيرال فيشيي. on a l'accueil
دونك هاد لاكاي هادي كتعطينا فوالا هاد لابار هادي اللي كنخدموا فيها. مثلا عندنا هاد لو بلس، هاد لو سامبل هذا اللي نخدموا به لا ميزون باج ديال الديابو، لو غرا، لوتاليك، كوم لا ميزون فورم ديال الوورد. عندنا هنايا بوغ لي بوسي نيميرو، بوغ اجوتي دي بوسي نيميرو. قلنا هنايا فوالا دي شيفر، سيتادير لي بوس. مثلا عندنا دي فراز بغينا نيميروتيهم وهذا سا ديبون. عندنا جو نسي با كو شنو هو هذاك لو تريتمون ديالنا et ainsi de suite. Donc ça c'est l'accueil. Insertion, donc on a pour insérer. Maintenant on va insérer une nouvelle diapositive. Par exemple un nouveau commentaire. تقريبا هاد les ce menu ou bien les commandes inchallah غنحاولوا نشوفوهم les prochaines séances. Voilà les cours اللي نحاولوا نديرو في le suivi ديال هذا. Seulement هاد la séance هادي غير pour la présentation ديال la fenêtre ديال PowerPoint. On a dessin aussi, la même chose, pour dessiner soit des formes, soit je ne sais pas que ça dépend donc de la présentation avec le coloriage, avec les modifications du dessin en général. Là, on a conception. هي اللي كنا هضرنا على فوالا conception. Donc اللي عندها علاقة les thèmes. نشوفوا qu'est-ce que ça veut dire les thèmes, qu'est-ce que ça veut dire la mise en forme ديال l'arrière-plan اللي شفنا في الاول. دونك فحال ملي كيعطيونا مثلا شنو هو داك الظهر اللي بغينا حنا ديك لا بريزونطاسيون. aussi on a la transition. donc la transition عندها واحد العلاقه فوالا l'animation. donc l'animation ديال هذوك فوالا les textes اللي غادي نكتبوا avec les formes en général, soit des tableaux, soit donc des triangles, soit donc des cercles. Ça dépend كيف ما قلنا حنايا شنو غادي نحتاجو في هذاك شنو غادي نحتاجو في هذاك لا بريزونطاسيون على حسب لو بوزوان ديالنا. فوالا on a l'animation aussi. donc فاش كنديروا لهم l'animation comment فيه هذيك l'animation. حيت بعض المرات كتجي تشوف مثلا جو نسي با كو واحد لا بريزونطاسيون هذا كتبان لك الكتابه كتهبط من الفوق وكتمجا هي هابطه ويلا كتوصل في الوسط ديال لو دوكيمون كتوقف، ولا كتجي من لاغوش، ولا كتجي مثلا كدير واحد الالتواءات ولا هذا. دونك هنا فين كنخدموا هذوك لي زوبسيون اي انسو دو سويت. دونك هذا سي l'animation. donc voilà نرجعوا كيف ما قلنا voilà comment on fait la saisie et la présentation. ناخذ واحد l'exemple comme ça غير باش نشوفوا كيفاش كيخدم هاد اللوجيسيال هذا ولا هاد البروغرام. هو سي فاسيل. دونك ناخذ حنا مثلا دو تيب ونشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم. نخدموا على بريزونطاسيون اللي هي فيد، وابري نشوفوا واحد لا بريزونطاسيون اللي عندها واحد لاغيير بلان ديفيرون هذاك لاغيير بلان اللي هو فيد. قبل ما نديروا لا سيزي دونك باش نعرفوا هاد الباوربوينت لاش كيليق. هو يا سي ان لوجيسيال ديال بريزونطاسيون ديال ديال لي زيكسبوزي، ديال لي ريونيون، ديال لي سيمينار. دونك سي بور سا سموه لوجيسيال دو بريزونطاسيون. انا حين حليت فوالا هنايا بريزونطاسيون. دونك ديجا هذاك اللي كنا سجلنا حنايا بريزونطاسيون نيميرو 1 غادي نخليها بهاد لو نون هذا، ونجي نديرو واحد ليكزامبل نشوفو كيفاش. دونك هو باغ ديفو كيعطينا اون سول فوالا ديابو. دونك هاد لا فونيتر كامله كتسمى اون بريزونطاسيون. وهاد لا بريزونطاسيون كتكون لينا من اون ou bien plusieurs diapositives. Qu'est-ce que ça veut dire les diapositives؟ هما هادوك لي باج اللي غادي تخدموا في هذيك. باغ اكزومبل حنا مثلا عندنا واحد ليكسبوزي لي جو سي با، مثلا غنقولوا حنا في هاد لا بيريود ديال كوفيد 19 غنهضروا على كوفيد 19 شنو هو فوالا الاسباب ديالو، شنو هما فوالا شنو هما التاثيرات ديالو، شنو هما مثلا الدول اللي تصابوا بزاف، الدول اللي تصابوا مثلا متوسطين يعني سو دو سويت. غنحتاجو مثلا كل ديابو نديرو فيها مثلا واحد لو تيتر. ناخذ ان اكزامبل وهو باغ ديفو مثلا في لا بروميير ديابوزيتيف كيعطينا بور اجوتي لي تيتر، يعني كيكون واحد ان غران تيتر و ان سو تيتر. بحال مثلا هنا اش كيبان appuyer deux fois pour ajouter un titre. donc مثلا انا باش ناجوتي لو تيتر غنجي نكليكي هنا دو فوا. هنا مثلا نقول غادي نحتاج انا في هاد لا بريزونطاسيون هادي
أنني غادي نهضر على فوالا الباوربوينت. دونك كيسكو سا فو دير باوربوينت؟ باوربوينت en général. Donc P, je vais prendre P majuscule. غادي نجيو deuxième PowerPoint. Donc هنا مثلا pour ajouter le sous-titre غنجيو نديرو هنا مثلا définition. هذا c'est voilà la première diapo. Pour prendre la deuxième غادي نجي نكلي في هاد لو بليس، هذا هاد الإشارة زائد. فوالا شفتو ها هو زائد. او بيان كدير انسيرسيون، ها هي كتعطيك نوفيل ديابو. انا مثلا درت انسيرسيون كان نوفيل ديابو عطاني لا تخوازيام. دونك في هاد الحالة ولاو عندي 1 2 3. واللي بغيت ندير فيها موديفيكاسيون غادي نكليكي فيهم. مثلا في لا بروميير باوربوينت، دونك غادي نجي نكليكي مثلا على هاد باوربوينت. وكيف ما قلنا هو سي ان لوجيسيال دو بريزونطاسيون، سيتادير غيطلب منا باش فوالا ليكريتور تكون كبيره، تكون عندها واحد فوالا واحد لا ميزون فورم اللي هي اتيرونت. باور بوينت غادي نجي نكبر ليها هنا باغ اكزومبل في لا طاي دونك بليس كو 60 ولا هذا. لا كولور لا ميم شوز، دونك نختاروا اللون. مثلا جو في بروندر باغ اكزومبل كومون ديسي روج. نجي ناخد هنا ندير لها اونطري تبقى هذيك الفوق. هاد ديفينيسيون نجيبها مثلا لتحت، كليكي في هذاك ولا ميم شوز حتى هي نجي ناخد ليها لو غرا نكبر ليها شويه لا طاي. دونك عندنا هنايا 40 دونك لا كولور حتى هي انسو دو سويت. هادي دونك باوربوينت ديفينيسيون. غنجيو لا دوزيام، نجيو نكليكيو هنا مثلا هذيك بتيتا غنقولو جو نسي با كو n'importe. Donc voilà غادي ناخدو 1 chapitre 1 مثلا par exemple نديرو chapitre 1. نجيو هنا مثلا غنهضرو نيت على هذيك الباوربوينت. دونك باوربوينت سي ان programme ou bien logiciel programme de présentation. d'accord. هنا ديجا انا مانستالي واحد لابليكاسيون كتكوريجي ليك وتساعدك في لاسيزي دو بريزونطاسيون اي انسو دو سويت. كوم صافي باش ما نضيعوش فيه الوقت هكذا ناخدو عاوتاني كنديرو لا ميزون فورم. دونك الى رجعنا للاول فوالا هذيك لا بريزونطاسيون نيميرو 1 هي ديجا عندنا سيزي. دونك عندنا هنايا كيف ما قلنا هذه كتسمى ديابو 1 شنو فيها باوربوينت ديفينيسيون. ديابو 2 دونك عندنا شابيتر 1 وبدينا كنعرفوا هذا شابيتر ديابو 3 اي انسو دو سويت. وهنا كيتعطيونا لي نوت ديال الكومونتير مثلا جو في اجوتي كيلكو كومونتير اي انسو دو سويت. دونك هنا en bref voilà ça c'est une présentation ديال logiciel ou bien programme PowerPoint. هاد اللوجيسيال هذا كيف ما قلنا اللي كيساعدنا باش اننا كنخدمو فوالا لي زيكسبوزي لي ريونيون لي سيمينير اي انسو دو سويت. نتمنى ان شاء الله هاد التقديم هذا يفيدكم، واللي عنده شي تساؤل يحاول يخليه لنا ان شاء الله في لي كومونتير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.